وإلا عجبك ال projet انا راني واجده، ولا ما عجبكش نولي منين جيت. انا ال projet راهو عاجبني، ويعطيك الصحة كي خممتي الدوار تاعنا باش ديري فيه ال projet تاعك. وشي هو القرار ما يرجعليش ليا انا وحدي، لازم ال projet تاعك نعرضوه على ال conseil وهما يقرروا يقبلوه ولا لا. واذا قبلوه مبروك عليك وعلينا. D'accord، انا نستنى، وانت puisque عجبك le projet ما عليك غير تقنعهم. في هذه ما تخميش، خلاص انا ندبر راسي. تغلط نطرطق لك البصله السيسائيه ديالك بالبلوط. هكذا كي نكون entraîné ça fait plaisir اللي نحس روحي بابلو اسكو يا حضارات. Ça fait plaisir انا نحسب بدلتو البلاد الشريف. هسه عليكم قبلنا هنا لا غير سكتة عليا مانيش في نهاري سكتة. اسكت اسكت كم شي شوية ضربك بالطانو على الشوارب. تما تراك دير في الرجل باه تطلع على ال grade قد ما نسيبها. باش بابك السيد فرغ لنا بونكا راهي فرغه تصفر. Ça fait plaisir تما صحة ضربت لكم الخزينة وفحتت وانا قاضبين هنا على جلس بابا خانزين مليحة la justice. لا انا نروح خير غادي نقعد ندير كريم. بيني وبينك سريقات هادو كاع ماشي سبابط اللي يجيبونا على جلهم، كاين واحد مثقوب من القدام مولاه باين باللي عنده سباتيه كبار capable يسفر بيهم. كاش حبه من المفقودين صاحبي. شحال تلبس زريقات؟ 42. عندي حبه في البربوني كي نخرج نقيك parce que عندك بزاف ما بدلتش. اتهلا بكي راني هنايا. هيا خلاص ما يخصك والو. Justement الحمد لله يا ربي، ربي يحفظك زريقات. ها شما عندك صوالح؟ عندي. هيا صح الله يحفظك زريقات. بحر الغيوان ما تخبو بالعالي. Ça va؟ ايوا هايلي هايلي والغالي ربي والديا وحبابي ما صغاو ليا. راني حالة راني هايل اليوم راني fort. غير الخير غير الخير كاين غير الخير. على بالك بلي غدوة راح نسني contrat تاع خدمة. Contrat وراح نزيد نحل agence يعني راح ندشنها. De voyage؟ لا تاع زواج. والدي وحبابي. ثلاثة. واش ما تفتحيش اليوم؟ خالتي خيره والله غير دقيقة الاخرى يعيط لنا ال maire يقولنا روحوا بلي كاين réunion. غير الخير ان شاء الله. ما فهمتش، جات واحد المراة دقيقة الاخرى ديبوزات ال projet تاعها، السيد يقولنا ارواحوا باش تسينيو. Projet تاعش؟ Agence تاع الزواج. المهم خالتي خيره نخليك انا نروح. ايه حاجة مليحة هذه agence تاع الزواج. يا والله غراني انا حابة نعاود الزواج. الزواج هذا راهو موضوع خطير وخطير جدا. الشباب تاعنا اليوم راهم رجعوا ما يتزوجوش. واذا كان كملت القضية على هذا المنوال معناها رايحين ننقرضوا. مالا ماذا بكم تلقاونا حل، وحل يكون moderne، كيما مثلا وكالة الزواج، كيما par exemple ال projet اللي جابته مدام حفصة. واش رايكم فيه؟ عباك بلي اليوم درت لنا discours تاع الصح، وهذه لاله حفصة هذه حنا وين على بالنا منين جات؟ مريم، وانتي علاش تحوسي عليها منين جات؟ هذه راهي مدام محترمه وجابت projet محترم، وانا شخصيا درت عليه طله. ما كان لاه ديري لنا الهضرة وهذيك الامور هذيك. انا بعثت اسم وين تعرفيها انت؟ ما تعرفيهاش. faut pas تمنشروا في الناس ما تعرفوهمش. والله غير صح، يسمى نقبلوا بها بلا ما نسقسو. ها إما علاش جمعتونا؟ وانت يا سي المير كنت تعطي لها ال projet من ال début خير. وش حكاية هذا ال projet؟ نحب نعرف حاجة واحدة برك، لكن الزواج هذا صح على سنة الله والرسول على بركة الله، لكن نتاع تيك توك. هذا راهو زواج على سنة الله ورسوله، ما كان لها درك تدخلنا هذيك الامور والحكايات هذوك. الى هذا هكا قابلين بال projet. تحو، وانت واش رايك؟ يا خويا راني قابل، مادام الزواج ما غادي ياثر لي لا على la sécurité لا على الامن، والمواطن غادي يكون في السلامة، راني قابل. وزيدكم حاجة، غادي معاونة من عندي ال groupe تاع زريقات، هذا قلال، هذه زرنه، هذه غايطه، الكوابيس صغار دي. مليح، يعطيك الصحة دحو. حسين وقابله. ايه استنى تهضر فين بالضربين؟ شكون قال لك انا راني قابل؟ انا ما قلت والو. واش راك تعيط؟ ايه واش ماذا بيك انت؟ واش هذه في مصلحتك انت؟ قاعد انت ايه هاك قابله وقابله. ربي ماني قاعد هنايا واش ديب خلاتني على بالك راني كات الربعه هكذا. صراحة تخلص لي قهوة. خلص لي قهوة، عندي واحد 7 شهور ما دخلتش لداخل، لا يتسلي تشبونا دراهم من هاي وشي كاتبه في الكامل ما بلغش اللي كاين ليه. فهمت انا الفيديو صار اليوم في ال village، عمي الطيب مغلوق، commissariat مغلوقه، البلاد عصيان مدني ولا شنو هي؟ راهي باينة. اليوم كاين الاستفتاح تاع l'agence تاع ال mariage. واش من l'agence؟ تاع الزواج. خليني مني كاين انت. انا نحكي لك. قول والله. قرع ذيب نجي معاك. قلت لك ما تجيش تجيبني retard في هذه الحلقات. السلام عليكم، سامحونا مدام الديبه معنا. هذا projet مليح سيد المير. مبروك عليك وعلينا، وذرك بربي ان شاء الله ما بقاش المشكل تاع العزوبيه في الدوار تاعنا. مبروك علينا، حتى انا هذا هو ال but تاعي كي جيت لهنا. عندك اجر كبير عند ربي، فرحتينا. تقول البيت تاع نصر هي فيهم درمان. بصح هذا ماشي عدل يا مدام، على حسب واش راني نشوف l'agence ديالك يتزوجنا غير في الرجال. انت باينة عازبه. ايه حسيت بيك، بصح ما كاش مشكل، مدولي 5 ايام برك قسم نوجد روحي نزوجكم كامل كي نساك رجال. اما لا نجي نحط ال dossier تاعي. باكوش مازال ما فهمتش vraiment l'histoire هادية تاع l'agence اللي تزوج رجال. روح essaye باش تعرف. Bien sûr كون essayé عندك شك في هادية، déjà ني essayé درت ال premier pas. Ah oui ما ندخلش روحك هادوما صوالح تاع صغار. يلا نشربوا الكازوز وناكلوا الكاطو كيف كيف. وين؟ والامن هنا شكون يقعد؟ نخلوها وعد هنا عس الباب. ولا غير sérieux راك منيتك شاف. معليش هيا كل واحد يروح لدارهم. قد ما شاء الله خلاص l'anniversaire. هيا قد ما شاء الله 14 غربه. هيا قلع. بس تشرب في الكازوز وتاكل في الكاطو وتاكل في القنبلوج وانا قاعد نعش في الباب. شي عقلية معليش. Enfin نروح عند اختي فوجيه، شبقه وحليب، خبز الجبده، سخون حاله. كاين نساء راهم في ال danger وواحد اخرين ما على بالهم بوالو. اذا راهم يقصدوا في l'agence حنا ما قبلناش، وسقسوا ال maire اللي هو راجلك اللي كان يسخن في الحالة. اللي ماشي متزوجين ما عندهم ما يخافوا، حنا اللي ما حاش نسكتوا. عمي العربي، يا عمي العربي يا ودي قول لي زعما واش راهي فتحنا في الدوار. وين على بالي هذا؟ قول لي وانا نقول لك. راني حلو غالوري. زيد السوق الفلاح. يا زيد طلع. ما تقوليش Parc Mall. يا والله ما يبان مع ال Parc Mall، راح يدور لنا agence تاع زواج يزوجونا كاع. الله اكبر. والله انا الصباح ان شاء الله يلقوني نستنى انا الاول ثم ومدي معايا الفاله سي. انا من درك نبدا ندوش حتى للصباح، في حياتي ما دوشت كيما هكا ونفحفحها ونعطيها. اما انا واش رجال ولا بطل. يا صحيت يا صح. دوك نجي. انا دوك. يا شيرين يا شيرين يا شيرين. عيشة زيدي commander الزوج زنجبين 4 كواكي. ياه عيشة البن هم غير يعاودوا يديمونديو في هذاك اللي دوخ. هاي هاك خويا، هاي فيها السكر diabétique. انا شحال ندير لك خويا؟ هاي صح خويا. حبيت نسقسيك، حتقعد تشوف فيا بزاف. واش حبيتيني نبقى عيني مغمضين واقع؟ هادي سمانه غير نفتح نصيبك مقاري هنا. واش حبيت؟ ما حبيت والو، هادي قهوة نسيجوا ليها بالعام ماشي بزمانه. على سبيل المثال خونا المارج وصديقه الحميم ربح الديب، وراهو المشكل كي راني هنا. ال problème هكدا يبلاصا في باطل، et en plus ما تكونسوميش بزاف. Consommer quand même. الحاجة اللي في راسك oublie، المحبة ماشي بالسيف. انا ثاني ما قلتلكش حبيني، ها انا كيحبوني الناس c'est déjà ça. علاش قالوا عيشه؟ عيشه قولي له واش حب يسمع. تفضلي. نعم. هاي الناس اللي تعرف تكسبريمي يا تهضر بالميزان. عيشه يا ولد، انت راك حاب تتزوج حفصة، هذا واحد الكتالوج تلقى كل شيء تما. Justement انا هذا الكتالوج بديت به وخيرت déjà la meilleure فيه. اصاحبي حتى كادو. تقدر عليا تاع كابوس، حتى كابوس. تقول لي تدني. من قبيل وانا نحكي معاك، راني نهضر معاك، واش بيك؟ واش كاين؟ واش اللي مديرونجي؟ ال problème حفصة و l'agence تاعها، انا مازال ما فهمتش كيفاش قبلت هذا ال projet. Parce que projet هايل وروحي نحينا العزوبيه من الدوار. ماشي غير العزوبيه، حتى المزوجين تعاود لهم زواج. مادام ربي يحل الربعه. ايوا اسمع، راك معول. J'espère برك هذيك ما حطتش ال dossier تاعها. تقعدي ترجعي لي لهذيك. تقول ضرتك. ماشي ضرتي، بصح تولي projet تاع ضرتي. يما واش بيه بابا؟ ما تسقسينيش على باباك، سقسي عليا انا. راهو معول ولازم نبوجي قبل ما تجي الضربة في راسي. عليلو عندي mission عليك. الا ليك معليش، صح يماك راني زعفان عليه. شكون نهضر لك على يما؟ راني نهضر لك على هذيك حفصة ولا سكريتير ديالها، من نهار الاول وانا شامة فيها ما عفسالوش. اش بيهم؟ اذا على بالي ما نقولكش. اي سهلة، دخلي chambre d'hôtel تاعهم خربي في حوايجهم بالكش ما تلقاي. هذه هي la mission تاعك. انا؟ انا مداير des missions في حياتي، بصح mission هكذا طيحوا ال niveau. عليلو زيدي شوية. عليلو طيحوا ال niveau. دير plan fixe عالدوار condamné في روتين بلا liberté امنا. شوف الجناس تافونسي غير حنا نولو اللور. عيني يشوفو في غاشي mais فراسي toujours اللون. قدامي رابح الديب نديرو بلاد ديكا كيما الشريف كي قابلني تلقى ديما بينا. نكره المعيشة تنفح لي عدلي زاد يا جديكاش. ما نخلي انسان في راسي يا بار عيشة. انا يا عاشق بنت المير كي راسي سطو تاع الشريف. صرات لها في مريم طايح فيها واحد شرف. ونديرو لي زابير من داك زيارة للحاج. في سياسة زعج دوري باللطة في اللطات كيما عقلية تحميدة لي بيريمي ليها الكون. حنايا ما عندناش مشكلة باش نتقاسمو البطولة. اون بيري سيد فهم الديلر توما تاع لي ستاتشي فيزي. حنا كي نفيزي ونتيري ودد ديزنا.